السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين، الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم يسعدنا ويرزقكم يرزقنا، قولوا آمين. رجعنا لكم أكلة طيبة كتير بدها تعجبكم تدعونا عليها، هي المعكرون تبع جوز الهند، كتير طيبة ما بدها شيء، بدها مكونات أساسية خفيفة نظيفة، بدكم بياض بيضتين، بدكم نص معلقة فانيلا، رشة ملح، ثلث كاسة سكر، وبدكم كاس ونص جوز هند مفروم ناعم، هذا حلو. اذا ما حلو بدكم تكتروا السكر، بدكم رضا ربكم ورضا الوالدين وقولوا بسم الله وصلوا على النبي. هلا هدول البيضات بحراره الغرفه، وهلا بناخذ البياض منهم بنقيم الصفار على جنب، نستخدمه لشغلات ثانيه، بس بدنا نحن بس البياض. هاي البياض هاي الصفار، شوفوا اللهم صل على النبي طلعت بيضه بصفارين. هلا هذا البياض بنحطه بالخفاقه، بنخفقها شوي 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 هيك لحتى تسمك، وبنحط لها الفانيلا والملح والسكر شوي شوي وبنشغل. حط الملحات والفانيلا، مثل ما شايفين السمك شوي عم يسمك، حط السكر شوي شوي. في دقيقة ثانية إذا نزلناها هيك وفكيناها، شوف شلون تطلع مثل منقار العصفور، شايفين شلون؟ هي العظيمة. هلا بنحط عليها جوز الهند ونقلبها بهالمعلقة شوية شوية جوز الهند، ونقلب هيك، شايفين شلون؟ مشان ما ننفسها، خليها منفوخة. بالوقت هذا نحمل الفرن على 325 فرنهايت، يعني حوالي 165 170 مئوية، بنحطهم بصينية على ورق فرن لحوالي 15 20 دقيقة بنشوفهم. بنحط معلقة صغيرة من بعدهم عن بعضهم شي حوالي الانش عن بعضهم مشان وقت ينفشوا. وشنا على الفرن، خليناهم يبردوا شوية بعد ما طلعتهم من الفرن شي 5 دقائق 10 دقائق، بعدين حطيتهم صحن للتقديم. شايفين بنتي الله يرضى عليها فكرت فيها وقالت ليش ما نحط لهم شوكولاتة، بس ما خلصنا وبردوا رحنا سيخنا شوكولاتة. شايفين شلون عم نعملهم، هي بلش شوكولاتة وهي الشوكولاتة سيخناها. هلا عم نلكهم ونحطهم على ورق الشمع لحتى يبردوا، بعدين نرجيكم اياهم. ريحة بتاخذ قاعدة وطعمة لذيذة جدا، ان شاء الله تجربوها تعجبكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.